السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الدرس غادي نهضرو على لي زانستركسيون كونديسيونيل. غادي نشوفو لانستركسيون سي ألوغ ولا إف دان. غادي نشوفو كذلك في هذا الدرس سي ألوغ سي نو. غادي نشوفو هاد لي دو زانستركسيون، ومن بعد إن شاء الله في الدرس الثاني في هاد لابارتي غادي نشوفو لي زوبيراتور دو كومباريزون إي لي زوبيراتور لوجيك. وفي آخر درس في هاد لابارتي غادي نشوفو لانستركسيون سولون لي سويتش. دونك نبداو ان شاء الله في الدرس بلانستركسيون سي الوغ. نبداو اول حاجه بالسانتاكس ديال سي الوغ. السانتاكس سي سامبل، تيكون على هاد الشكل. تنديرو سي الكونديسيون الوغ فانسي، ولداخل تنديرو لانستركسيون اللي بغيناها تيكزيكوتا فاش تكون لا كونديسيون فغي. دونك اوتوماتيكمون هاد لانستركسيون غادي تيكزيكوتا الا كانت هاد لا كونديسيون فغي. دونك باش نفهمو مزيان نشوفو ان اكزومبل. كوم توجور غنبداو بالتيتر ديال الالغوريثم، نديكلاريو دي فاريابل. باغ اكزومبل هنا عندنا ا اونتيي، واش نديرو الديبي اف 1. دونك دابا نشوفو واحد ليكزومبل ديال اون انستركسيون كونديسيونيل. باغ اكزومبل ا غادي نافيكتيو لها 10 وغادي نقولو سي ا سوبيريور على 5. الوغ هنا بحال عندنا لانستركسيون غادي نكتبو هنايا غادي تيكزيكوتا فاش غادي تكون ا فريمون سوبيريور على 5 كيما هو عندنا في هاد ليكزومبل. دونك اوتوماتيكمون غادي تكون عندنا écrire لا فالور دو ا اي سوبيريور ا 5. دونك باش نفهمو مزيان هاد ليكزومبل غادي نشوفو لورغانيغرام ديالو. الوغ كيما تنشوفو هنا حاولنا نبريزونطيو هاد الالغوريثم بواحد لورغانيغرام. غادي نحاولو نشوفو ليكزيكسيون ديالو باش نفهمو مزيان هاد لا نوسيون ديال سي كونديسيون عاد تنيكزيكوتيو لانستركسيون. دونك هنا عندنا لافيكتاسيون ديال ا ب 10 وهنا تنبريزونطيو لا كونديسيون على هادشكل، يعني ا سوبيريور على 5. دونك هنا ا عندنا ا ايكال 10. واش ا سوبيريور على 5؟ وي. دونك هنا لا كونديسيون اي فغي. دونك اوتوماتيكمون الا كانت فغي غاتيكزيكوتا هاد لانستركسيون. دونك غادي تافيشا لينا الميساج ديال لا فالور دو ا اي سوبيريور ا 5 وفي العاود تيسالي الالغوريثم. دونك دابا نشوفو لا فاريون الثانية ديال سي سينو كيما غادي نشوفو دابا. الوغ هنا تنغوبريزونطيو بحال في سي عادية، تنديرو سي كونديسيون الوغ، تنديرو سينو وتنديرو فانسي. دونك هنا الفرق بين سي فانسي و سي سينو هو ان هنايا غادي نديرو لانستركسيون غاتيكزيكوتا الا كانت الكونديسيون صحيحة، و لانستركسيون غاتيكزيكوتا الا كانت الكونديسيون خاطئة. دونك باش نفهمو مزيان نشوفو ان اكزومبل. دابا عندنا باغ اكزومبل ا اونتيي ديبي فان، غادي انيسياليزيو ا ب 10 وغادي نفيريفيو سي ا اي سوبيريور على 5. الوغ سينو غادي توقع حاجة اخرى. دونك الا كانت هاد لا كونديسيون ديال ا سوبيريور على 5 صحيحة، دونك اوتوماتيكمون غادي نافيشيو هاد الميساج que la valeur de a est supérieure à 5. Sinon إلا كان هاد لا كونديسيون خاطئة غادي نافيشيو لا فالور دو a est inférieure à 5. دونك نشوفو ان اورغانيغرام باش نفهمو مزيان هاد ليكزومبل. الوغ كيما تنشوفو هنا عندنا غنبداو ليكزيكسيون. عندنا ا غادي نعطيوها 10، ابخي غادي تفيريفا لا كونديسيون واش ا سوبيريور على 5. سي وي غادي نافيشيو الميساج ديال ا ولا لا فالور دو a est supérieure à 5. دونك باغ اكزومبل هنا نبدلو لا فالور دو ا نديرو باغ اكزومبل 2 ونعاودو ليكزيكسيون. دونك هنا ا غادي نعطيوها 2. دونك هنا في كونديسيون غادي تكون ما غاديش تكون فغي، يعني غادي تكون فوس. دونك اوتوماتيكمون غادي نافيشيو ميساج لا فالور دو ا اي انفيريور ا 5 وغادي يسالي لورغانيغرام ولا الالغوريثم ديالنا. دونك هكذا شفنا لي زانستركسيون كونديسيونيل سي اي سي سينو. حاول شويه نديطايو ولا نشوفو دي زيكزامبل لي زورغانيغرام باش نفهمو مزيان لا نوسيون ديال لي زانستركسيون كونديسيونيل. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نشوفو لي زوبيراتور لوجيك و لي زوبيراتور دو كومباريزون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.